بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. في هذه الحلقة إن شاء الله غادي نشوفوا التتمة ديال لا فورماسيون دي سونتر دابيل، وغادي نكملوا مع لي كريتير d'évaluation de la voix. Les critères هما le volume, le débit, le rythme, l'articulation et l'intonation. Mais avant, bien sûr, الله يجازيكم بخير، حاولوا تعاونونا بجيم et partage، حيت التفاعل ناقص بزاف مع لي فيديو. خصكم تعرفوا بلي راه كاين واحد المجهود كبير باش نقدم هاد لي فيديو هادو، سورتو كو هاد الفورماسيون الا قلبتي في يوتيوب كامل ولا قلبتي حتى في سميتو كامل في الانترنت كامل ما غتلقاهاش، حيت الي بيونت كتخلص عليها باش تاخدها. وإلا قلبتي كل وحده غتلقاها بوحده مفرقه، بحال دابا لو فوليوم غتلقاه شارحين ولكن بوحدو، ولكن باش يجمعوها لك كامله ما عمر شي واحد غيجمعها لك في الانترنت، كلشي خصك تخلص باش تلقاها. دونك حاولوا الله يجازيكم بخير تفاعلوا معنا، لي كومونتير لي جيم، و بيان سور بارطاجيها سورتو مع لي زامي ديالك باش اللي ما وصلاتوش يوصلوا المعلومه. يلا نبداو على بركه الله. اول حاجه في لي كريتير ديال لا فوا هو لو فوليوم. qu'est-ce que l'on entend par le volume de la voix؟ شنو هو التعريف ديال لو فوليوم؟ c'est la hauteur de la voix، المدى، يعني داك الصوت واش غتقول بواحد الصوت مرتفع ولا بواحد الصوت اللي منخفض. قال لك comment doit être le volume de votre voix، كيفاش خصو يكون ديجا؟ قال لك pas trop bas، ما يكونش ناقص. ان فوليوم علاش ان فوليوم trop bas ما كيخدمش؟ قال لك ان فوليوم trop bas vous oblige à répéter. ملي كتبقى تهضر بشويه، وي بونجور سي لو بيرو ديتود كتبدا تهضر بشويه كيقول لك باردون، لو بروسبير يبدا يقول لك بزاف باردون وغتبدا تعاود، ولا غيقول لك جو زونطون مال ريبيت. علاش غتبقى تعاود؟ اللهم الصوت ديما يكون شويه مرتفع. un volume trop bas vous oblige à répéter est désagréable pour le prospect qui doit tendre l'oreille. désagréable pour le prospect qui doit tendre l'oreille، يعني البروسبي بحال قلتي خصو يركز معاك بزاف ويدير ودينه، بحال تو لوبليج باش يولي مركز اكثر من القياس، وهذه كتخليه في اي لحظه يقدر يسد لك التليفون. vous voyez donc désagréable pour le prospect qui doit tendre l'oreille، يعني خصو يجبد معاك الودينه ويركز معاك بزاف. قالك joue sur votre directivité، manque de confiance، الا كنتي كدوي عاوتاني ناقص الديريكت كيلعب على الديريكتيفيتي ديالك ديجا شفناها، يعني كيبين انك كونفيونس عندك ناقصه، ما واثقش من نفسك ملي كدوي بشويه. قالك عاوتاني با ترو، ماشي دوي بالجهد. علاش؟ قالك un volume trop haut agresse votre prospect et crée une situation de conflit. ملي كتغوت عاوتاني بزاف راه البروسبي ديالك ودنو كتحرقها كتمحنو، و كريا اون سيتوياسيون دو كونفلي، غتبقى ديما في التشنج مع ديما يقدر يصدع لك في اي لحظه. داكوغ؟ كيفاش خصو يكون الريزومي؟ كيفاش خصو يكون الفوليوم؟ ان فوليوم approprié. صراحه انا moi personnellement quand je prends les appels كنغوت في لي زابيل ديالي، سورتو ملي كتخرج لشي اوبجيكسيون من الجنب. الله يعطيك صحيحتك، تو ما يجلس حدايا. كاين اللي في سونتر دابيل كاين اللي كيغوت وكاين اللي كيهضر بشويه، كيجلسوا حدايا شي دراري ما تسمعوش حتى كيكون فاليد على فيش ديالو ولا لا بوند. حنا لا، انا من طبيعتي كان الصوت ديالي كيكون مرتفع شويه، كل واحد كيفاش، ولكن كوميم سا ديرونج با البروسبي، حيت كون كان كيديرونجي يكون قالها ليا ولا كون داروا لي لي رومارك.
وانا خدام بيه شحال هادي ما عمره ما قال لي شي واحد يدير مارك. Le débit. قالك qu'est-ce que l'on entend par le débit de la voix. Qu'est-ce que l'on entend par le débit de la voix. شنو هو الديبي ديال الصوت؟ c'est la vitesse d'élocution. هي السرعة ديال الإلقاء ديالك. كيفاش غتكون؟ يعني الطريقة باش غتقرا على البروسبي. Comment doit être le débit de la voix? كيفاش خصو يكون الديبي ديال لا فوا ديالك؟ خصو يكون rapide avec un client pressé. شي واحد اللي زربان. و surtout خصك تعرف بلي راه لي فرونسي راه ما كاينش شي واحد اللي مثالي. الله يعطيك الصحيحة كتعيط ليه راه il n'a pas le temps de t'écouter. دونك حاول ديما تكون رابيد مع لي جون. كتعيط لشي وحده كتلقاها صغيره في لاج ولا شي واحد شويه صغير عطيه بالزربه حيت غيوصل واحد عطيه يقولك جي با لو طون je dois retourner travailler attendez écoutez j'ai pas le temps actuellement rappelez-moi plus tard. دونك حاول تفادى هادشي كامل. دونك ديما خصك تكون رابيد شويه مع ان كليون بريسي لي زربان كيقولك كيدير لك كيقولك مثلا je dois retourner travailler ديما كنشدو monsieur écoutez je dois retourner travailler monsieur s'il vous plaît une minute de votre temps et je vous libère à vos obligations. عطيني دقيقة واحدة. et bref سربك لي داكشي اللي عندك. حتى الا بقيتي كتمسكن عليه غيسدال. قالك lent avec une personne âgée. شي واحد اللي شارف ما عندو ما يدار retraité جالسة في الدار personne âgée كتبان فيه كبير كيقولك je vous écoute هذا عنده الوقت. عطيه بشوية يهضر معاه بشوية باش تفصل لي المعلومة ما زربان ما والو جالسة في الدار. داكا قالك الديبي باش كيعبروها سيدي لو ديبي ابروبريي قالك سي 130 mots par minute. المهم انت ما تعبرش بيان سور ما تبقاش تحسب شحال من مينوت كتقول ولكن كيف قلت لك بريسي غتعطيه بالزربه بيرسوناجي عطيه بشويه وبالمهل ويل اونتر لي دو ما قالك ما قالش لك شي رومارك بلي راه زربان ولا الصوت ديالو باين فيه صغير هضر عادي. داكور قالك لو ريتم الريتم ديال لا فوا ديالك كيفاش خصو يكون. Qu'est-ce que l'on entend par le rythme de la voix? C'est le respect de la ponctuation et avant tout la respiration de votre discours. La ponctuation. بمعنى عطينك مثلا واحد السكريبت داكور نفترض مثلا خدام في لي زينيرجي رونوفلابل ليزولاسيون انورو سامبوليك ولا لي بانو فوتوفولتايك ولا je sais pas le bilan énergétique par exemple. surtout هادوما اللي كيعطوك فيهم واحد السكريبت ولا لاسيورونس également كيعطوك سكريبت ياك لي زابونمون لا لي زابونمون تيليفونيك par exemple كيكون فيهم ديريكت كدير سكريبت ديالك بوحدك حيت كدير مع البوان وكتاخد مع لا فونت. المهم كيكون عندك واحد السكريبت مثلا كيكون عندك واحد السكريبت وكتكون فيه لا بونكتواسيون بمعنى النقطه فاصله كيسيون راه خصك تبوزيها ماشي انت oui bonjour c'est le bureau d'études on vous appelle par rapport à un but commercial rassurez-vous tu dois marquer le point tu dois respirer surtout تنفس بشويه وقول لي شنو كاين ماشي انت زربان بحال مسخر القايد كيف كنقول. قالك comment rythmer votre discours en apprenant déjà à respirer inspirer par le nez et expirer par la bouche. Inspirer كتinspirer كتدخل النفس par le nez et كتexpirer par la bouche. D'accord? Donc خصك تدخل في la respiration ديالك كيفاش كتنفس ملي كتكون كتهضر خصك تكون كتدخل سميتو انت داوي وكتدخل النفس من النيف ديالك وانت داوي عاوتاني وكتخرج النفس. D'accord? En économisant votre souffle. السوفل ديالك حاول بشويه في الريتم ديالك تكون غادي économiser السوفل ديالك en faisant de courtes pauses en fin de phrase. ملي توصل لا fin de la phrase بحال عندك بوان دير une pause une courte pause مرور الكرام ساليتي واحد لا phrase غتوقف وغتكمل مثلا c'est le respect de la ponctuation et avant tout
la respiration de votre discours. Vous voyez? En prenant appui sur les mots-clés de votre discours. حاولت appuyer على les mots ديال الديسكور ديالك اللي مهمة ديما كنقولها مثلا شي حاجة اللي فيها gratuité شي حاجة اللي فيها promotion remise هاد بحال هاد les mots tu dois appuyer خصك تورك عليها باش يسمعها البروسبي مزيان. كاينة l'articulation. Qu'est-ce que l'articulation? C'est le fait de détacher et d'enchaîner correctement les syllabes. هنا قبل ما نبدا نشرح في qu'est-ce que l'articulation غادي نشرحو بعدا السيلاب باش تكون عندنا واحد المعلومه. alors syllabe خصك تعرف باللي راه في اللغه الفرنسيه لي زالفابي اللي عندنا كيتقسموا ل دو تيب. داكور كاين voyelle وكاين consonne. إلا جمعناهم بجوج voyelle plus consonne كيركبوا لنا السيلاب. alors شنو هي voyelle؟ voyelle هي A E I O U et Y. هما ستة ديال لي زالفابي اللي بهم كنحاولوا بحال قلتي كنشكلوا لا فراز. لي كونسون هما 20 اللي بقاو اللي هما بي سي دي اف جي اش جي كا. داكور كتكون كلمه كتقدر تكون مجزئه وكتقدر تكون كلمه وحده. مثلا ملي كناخذوا او مثلا او اللي هو الماء لو راه سيلاب وحده او حيت مشكله مره وحده. مثلا في راه سيلاب وحده. مثلا ملي كنقولوا ان لابان لابان اللي هو الارنب راه دو سيلاب. علاش؟ حيت فيها لا وفيها بان لا بان. مثلا نجبدو عاوتاني شي وحده اخرى ديال 3 سيلاب مثلا جيراف زرافه كنقولوا جي غاف فيها 3 سيلاب. 4 سيلاب مثلا continuer كمل ولا لو فيرب continuer كنقولوا con سيلاب ti سيلاب nu سيلاب ye سيلاب continuer 4 سيلاب. المهم قال لك اسيدي هادو هما لي سيلاب. المهم مازال غنشرحوها في القواعد ديال اللغه الفرنسيه. قال لك c'est le fait de détacher et d'enchaîner correctement les syllabes. خصهم يكونوا منطوقين مزيان لي سيلاب كيتسمعوا. pourquoi علاش خصك تنطقهم مزيان ويكونوا واضحين؟ pour que le propos soit clair et pour se faire comprendre. داكشي علاش انا ملي كنقرا لكم مثلا كنقرا بشويه et lentement باش لانفورماسيون توصل et les syllabes يتسمعوا مزيان. المهم je fais de mon mieux. قالك pour que les propos soient clairs et pour se faire comprendre. les propos يعني الكلام ديالك يكون مسموع وباش يفهمك se faire comprendre. exemple مثلا كنقولوا dites 4 et non pas 4. كاين مثلا ملي كتكون كتهضر كتقول لي مثلا 1964 4 ما كتسمعش هذيك 4. داكور ومثلا كتقول لي réunion et non pas réunion بحال كتسرطا réunion. la réunion monsieur par rapport à ça la réunion c'est et non pas la réunion فهمتي. هادو هما l'articulation خصك articuler مزيان. alors ندوزو دابا l'intonation. qu'est-ce que l'on entend par l'intonation de la voix؟ قال لك ce sont les variations de la voix qu'on porte au discours. les variations بمعنى la voix راه ما خصكش يعني كتكون مختلفه بحال الجبال. مثلا نعطيك مثال ديال الجبل راه فيه طلعه وفيه نزله وفيه طلعه عاوتاني وفيه نزله. فوالا سي لا ميم شوز مع سي لا فارياسيون مختلف كتختلف بحال الكورب. لا كورب كتكون طالعه نازله طالعه نازله. فوالا comment doit-elle être كيفاش خصها تكون؟
il doit varier selon la situation. ستكون مختلفة على حسب الكال اللي انت فيه. La situation اللي انت كدوي فيها. Il ne doit pas être ni monocorde ni maladroite. Monocorde. ما خصهاش تكون monocorde يعني غادي بنفس الهضرة، نفس النبرة ديال الصوت ما كتبدلش. Oui, bonjour, c'est le bureau d'études tatatat, on vous appelle patatatat. Non, ça change. Ni maladroite بمعنى ما خصهاش تكون متصنع، ما خصكش تكون متصنع في هضرتك، فهمتي؟ قالك donner de l'expression à votre voix، اعطيها الكلام ديالك يكون عنده معنى واضح، من النبرة ديال الصوت ديالك يكون واضح. En jouant avec votre intonation, modulez votre intonation. Elle apporte une connotation à votre message. فهمتي؟ Elle porte une connotation à votre message. كتعطيه واحد الفالور اضافيه ميزا بار هذيك لوفر اللي غتقول ليه ولا الهضره اللي كتقول ليه، غير لانتوناسيون. باغ اكزومبل قال لك لا chaleur accueil، استقبال ديالك. Oui bonjour، c'est une grande différence. ديجا شفناها كيفاش كيكون لاكوي ديالك، داكور. عاوتاني قال لك لو سيريو راسور، ملي كتكون كدوي معاه راسورون سيريو صافي دخلتي في الصح، ما كاينش الضحكه هادي، سا لو راسور كيكون مرتاح لك. لا كومبريونسيون ايكوت، ملي كتكون كتفهمو كتفاهم معاه، كدير ليه ودينا وي هادي كيخليك تسمع ليه. لونتوزيازم كونفانك، كتقنعو، داك الحماس اللي كيكون فيك بانك باغي دير لا فونط ولا شي حاجه كتقنعو بهذيك الطريقه، داكوغ. قالك لاسيورونس امبورت لا ديسيزيون، صافي ملي كتعطي شي حاجه اسيورون وكتكون غاسيورون في لا فوا ديالك صافي il emporte la décision، انت اللي كتاخذها، يعني لا ديسيزيون فينال كتكون للصالح ديالك انت، بحال كتبيع لي لا فونط. فوالا هادشي اللي كاين في لي كريتير ديال لا فوا. كنتمنى انني نكون شرحتهم لك نوار سور بلون، حيت فيهم بزاف. المهم حاولت نعطيك الزبده والمختصر المفيد. ان شاء الله كنتمنى تكونوا استفدتوا، كنتمنى تكونوا هادشي كتطبقوه وكتسجلوه، حيت هادشي اللي كتقراو هادشي اللي غتقراو تكون عندك واحد اون افونس على الاخرين لي زاجون اللي كيكونوا معاك في لا سال فورماسيون. قد ما كنتي فاهم وقد ما كتطبق اكثر قد ما كتكون عندك واحد اون شانس باش بوغ ريوسير في سونتر دابيل مزيان. فوالا هادشي اللي كاين في هاد الحلقه. دمتم في رعايه الله، على بروشين ان شاء الله.